المغرب ديال 2026 ماشي هو المغرب اللي كيعرفوا العالم من شحال هادي. اليوم حنا ماشي غير بلاد الكسكسو والجمال الطبيعي، حنا بلاد كتحول لورش مفتوح، قاطرة اقتصادية ووجهة سياحية كتهدد العمالقة. من مشاريع كأس العالم 2030 لثورة ال TGV، وصولا للمدن الذكية كتطلع من وسط الرملة. في هذا الفيديو غناخدكم في رحلة لأفضل 10 وجهات لازم تزورها في المغرب، ولكن هذه المرة برؤية مختلفة، رؤية المستقبل. واش واجدين؟ يلا نبداو. البداية بمراكش رقم 10. مراكش ماشي غير جامع الفنا، هي اليوم مختبر ديال الضيافة الفاخرة. مع التوسعة الجديدة ديال مطار المنارة وتجديد البنية التحتية، مراكش ولات كتستهدف سياحة المؤتمرات والرفاهية. ونطلعوا لفاس رقم 9. العاصمة الروحية كتعيش أكبر عملية ترميم للمدينة القديمة في تاريخها. فاس هي المثال الحي كيفاش تقدر تحافظ على التراث العالمي ديال اليونسكو وفي نفس الوقت تدخل l'avenir كقطب سياحي ثقافي بامتياز. نمشيو للشمال، لطنجة رقم 8. عروس الشمال ما بقاتش غير مدينة بحرية. بفضل طنجة مارينا باي والربط بالبراق، ولات بوابة حقيقية لأوروبا. طنجة اليوم هي وجهة للي باغي يلمس الحداثة المغربية. أما الرباط رقم 7، مدينة الأنوار وعاصمة الثقافة، ببرج محمد السادس اللي كيعانق السماء والمسرح الكبير اللي كيعتبر تحفة معمارية عالمية. الرباط ولات the place to be. هنا كنشوفوا المغرب اللي باغي ينافس دبي وسنغافورة في الجمالية والنظام. ودابا نزلوا للصحراء المغربية، الداخلة رقم 6. الداخلة ماشي غير بحر ورياضات مائية، هي اليوم ميامي إفريقيا. مع مشروع ميناء الداخلة الأطلسي، المدينة كتحول لقطب اقتصادي وسياحي عالمي. الداخلة هي المستقبل وهي الرهان الرابح للمغرب. وبلا ما ننساو مرزوقة رقم 5، سياحة النجوم والهدوء اللي بقات محافظة على السحر ديالها ولكن بطرق تدبير مستدامة eco-friendly كتحترم الطبيعة الصحراوية. في الرتبة 4 و3 عندنا شفشاون وإمسوان، وحدة كتسحر العالم بلونها الزرق وهدوء الجبل، والثانية ولات مكة ديال ال surf في العالم. هاد البلايص كيبينوا تنوع التضاريس المغربية. أما الرتبة الثانية فكنعطيها لأكادير بحلتها الجديدة. مشروع أكادير لاندا والتلفريك الجديد مع تهيئة la plage خلات المدينة ترجع لمكانتها كأول منتجع سياحي في المملكة. الرتبة الأولى غنخليها لكم في التعاليق. شكون هي المدينة اللي في نظركم كتمثل المغرب الجديد؟ المغرب غادي بواحد السرعة خيالية، والسياحة هي غير واجهة لواحد النهضة اقتصادية كبيرة كنعيشوها. إلا كنتي باغي تعرف أكثر على هذه المشاريع وما يفوتك والو على أخبار بلادك، اشترك في القناة وفعل الجرس. نتلاقاو في الفيديو الجاي. تهلاو.